انت طلعت مش كده؟ طلعت نزلت. انت جاي تراقبها يابا؟ يخلص. عندك حشيش؟ ايه يا برنس؟ فيها شباب. انتوا هنا في الحرم الجامعي ها؟ مش عند ابو دنيا اللي خارب الدنيا. اصل في زملاء قالوا لنا اللي انت مدورها حشيش. يا ابني وطي صوتك يا ابني. والله العيال طمر فيها. خط الدعاوي والاعلام ماشي 100 100. ها؟ عايزين ايه؟ هنكون عايزين ايه؟ عايزين حشيش. ماشي. عايزين قد ايه؟ عايزين سيجارتين كده. سيجارتين اه. ماشي. تقلى كده شويه ها؟ اخطف ناس دقيقه، اقفوا كده اتكلموا مع بعض ها؟ خد وقت. ما تعوقش بس. ايدك خدها تاني. ايدك حبيبي. ابرزوا بقى يا شباب. ادي ابرز 50 جندي. يلا يا عم خلص. ماشي. شكلكم شباب حلو. بص يا شباب، انتوا عرفتوا المكان. اي حاجه، اي طلبات خاصه بالكيف والتكييف طالعه عند الشجره الصفراء. ها ماشي ماشي يا وحش. يلا كتير انت. سلام يا ابو الشباب. سلام يا كوتش. الله شباب حلو زي الورد كتاب الله.